السلام عليكم. النهارده هنراجع ونقيم لعبة ريزنت ايفل 9 ونشوفها هل هي تستحق لعبة السنة ولا لأ، بالذات ان في شوية عناوين كبار هينزلوا معاها السنة دي زي وولفرين، زي جي تي اي 6. فالفيديو هيحتوي على شوية حرق، فلو انت ملعبتش اللعبة انصحك تروح تلعبها وتيجي تتفرج على الفيديو عشان ما يتحرقش عليك الاحداث. وبنبدأ احداث قصتنا مع بطلة جديدة واسمها جريس اللي بتكون شغالة في الاف بي اي، وبتكون خايفة مرعوبة من اقل حاجة عشان امها ماتت في حادثة اغتيال زمان قدام عينيها، عشان كانت بتحاول تحمي سر معين. جريس بتكون قاعدة على مكتبها ومديرها بيجي عشان يطلب منها تروح تحقق في قضية معينة في فندق حصلت فيه حادثة غريبة، وفعلا بتروح الفندق غصب عنها. وأول ما بتوصل بتبدأ تفتكر الأحداث والماضي اللي حصل لها والسر اللي أمها كانت مخبيه عنها، وفعلا بتدور عليه وبتلاقيه. وبس الحلو طبعا ما بيكملش، يطلع عليها زومبي طبعا عشان يعضها ويحولها. بتحاول تهرب منه بس للأسف بيعضها، وفي الآخر بيظهر معانا شخصية جديدة اسمها فيكتور. وبعدها بنروح لبطلنا المشهور المحبوب لين اس كينيدي، وهو بيدور على دكتور فيكتور بمساعدة شيري اللي ظهرت في الميك الجزء الثاني. وفعلا ليون بيلاقي دكتور فيكتور اللي كان خاطف جريس وبيجي وراه، بس للأسف كنت أثره، بس بيبدأ يتبعه بمساعدة شيري للقصر بتاعه. هدف من الجزئية دي عشان بس يوري لنا الكومبات اللي اتحسن قوي عن السنين اللي فاتت، وانه فعلا كان احسن بكتير من كومبات ريزنت ايفل 4. وبعدها بننتقل لجريس تاني اللي بيكون لسه صاحي بعد ما فيكتور خطفها وبتحاول تهرب من القصر. تبدأ تدور على مكان الخروج، وبس للأسف بيقابلها وحش جديد واسمه زاجيل. بعد معاناة بتقدر تفتح الباب اللي هتهرب منه، وبس للأسف الشديد بيمسكها وحش زاجيل من رجلها، وهنا بينتهي المشهد. وكانت جزئية ممتعة ومرعبة في نفس الوقت، واللي فكرتني بأحداث ريزنت ايفل 7. وبننتقل للين اللي بيكون لسه واصل قصر دكتور فيكتور، بتستقبله ممرضة بس للأسف بيكون مليان زومبي، والممرضة بتموت، ولين بيبدأ يخلص على كل الزومبي الموجودين في القصر. بعدها بيطلع السلم وبيخش الباب اللي فتحته جريس، وبيلاقي زاجيل وهي خاطفة جريس، فبيضرب عليها شوية طلع عشان ينقذ جريس. وفعلا بينقذ جريس، بس الباب بينهم بيتقفل وبيظهر دكتور فيكتور وهو بيخطف ليا. وبنبتدي نروح لجريس اللي بتبدأ تدور على مكان عشان تخرج منه، واثناء ما هي بتدور بتقابل طفلة صغيرة محجوزة اسمها ايميلي، فبتبدأ تتكلم معاها وتعرف ماضيها الحزين. هو ان ايميلي كان ليها صديقة وكان بيتعمل عليها ابشع التجارب، وللاسف صديقتها ماتت. فجريس بتبدأ تتعاطف معاها عشان الماضي الحزين بتاعها، وبتحاول تساعدها عشان تخرج. وفعلا جريس بتبدأ تدور تاني في القصر عشان تلاقي طريق تخرج منه، وهي بتدور بتلاقي زومبي طباخ بيبقى عايز يطبخها، ومغنية بتصوت بتجيب التجاج في المخ على طول. وجريس بتفضل تتفادى الزومبي وبتحل شوية ألغاز سخيفة ما كانش ليهم لازمة يتحط أصلا في الجزء. وبتبدأ تعرف عن الماضي السوداوي وشركة أمبريلا، وبتعرف عن تجارب كانت بتتعمل في الإخوة تشانج، التجارب اللي دايما خلتهم جعانين وبيبقوا عايزين ياكلوا أي حاجة قدامهم. وأثناء ما هي بتدور بيظهر لها واحد من الإخوة تشانج اللي بيفضل يجري وراها عشان ياكلها. وبعدها بتقابل دكتور فيكتور وبتهرب منه بأسخف تمن ممكن واحد يشوفه في حياته، وإنها بتستخبى جنب الأوضة. There's no escaping your destiny. ومن كتر الغباء الموجود في اللعبة دكتور فيكتور ما بيشوفهاش، وهي بتكمل بعدها تدوير تاني في القصر. وفي النهاية جريس بتقدر تحرر إيميلي، وبتاخدها عشان تحل لها لغز معين مكتوب بلغة برايل، عشان إيميلي اتعلمت لغة برايل بعد ما بقت كفيف. وأثناء ما هي بتحل اللغز الأبواب بتتقفل والزومبي بيبدأوا يخش عليهم، بس جريس بتفضل تحميها. وفي النهاية خالص إيميلي تقدر تحل اللغز فعلا. وفي النهاية بيظهر وحش زاجير ويخطف إيميلي، وجريس بتضطر تجري وراهم، وهنا بينتهي مشهدنا. وبعدها بنروح لليون اللي بيقدر يهرب من فيكتور، وبيدور بعدها على طريقة عشان يخرج منه. وأثناء ما هو بيدور بيقابل الأخ تشانك التاني وبيقتله. وبعدها بيطلع الأوضة الرئيسية في القصر، وبعدها بيلاقي أوضة سرية محطوط فيها جهاز وبيقدر يفتحه بمساعدة شيري. ولين وشيري بيتأكدوا إن كل الناجين من مدينة راكون سيتي اتصابوا بالتي فيروس. ولين بيقرا عن شيء اسمه ألبس ليه علاقة بجريس، وبنرجع لجريس اللي بتحاول تنقذ إيميلي بعد ما الزجاجة خطفتها. فعلا جريس بتلاقي إيميلي بس بتكون محبوسة، وعشان تحررها لازم تشغل مصدر الكهرباء. وبعد مطاردات من زجاجة جريس بتقدر تحرر إيميلي بعد ما طبعا ما شغلت مصدر الكهرباء، وبتطلع بيها بره القصر. ولما بيطلعوا بره بيقابلوا طيار جنبيه طيارة، بس بيصدموا للأسف وبيقول لهم إنه مش هيقدر يطير بيهم عشان هو معهوش المفاتيح، وإن الرئيس معاه مفاتيح الطيارة ومضطرين يخشوا الكوخ عشان الرئيس كان جوه. وجريس بتطلب منه إنه يروح يجيب المفاتيح، بس هو بيكون خايف ومرعوب وبيقول لها خلي معايا إيميلي وأنت تخش جيب المفاتيح. فجريس بيكون مترددة، بس غصب عنها بتسيب إيميلي وتخش تدور في الكوخ عشان تلاقي المفاتيح عشان يعرفوا يطيروا ويهربوا. وفعلا بتخش تدور وبتحل شوية ألغاز، وبيتفتح لها مختبر سري وبتبدأ تنزل عشان تدور فيه. وفعلا بتلاقي المفاتيح، بس للأسف بيكون في حد جاي فبتضطر تستخبى. فالشخص ده بيكون فيكتور جاي ياخد حاجة من المختبر ويمشي. ففعلا بعد ما خد الحاجة بتاعته I've done it.
I've done it. I've done it. فعلا بعد ما بياخدها المختبر بيبدأ ينهار، فجريس بعدها بتطلع وبتبدأ تهرب، بس الزومبي بيكون في المختبر بيبدأوا يطلعوا عليها ويهاجموها، بس هي بتعرف تتفاداهم وتجري، وفعلا بتوصل للطيارة وبتدي الطيار المفاتيح وبيبدأ يطير بيهم، بس للأسف بيكون أصلا الزومبي اتجمع على الطيارة وبدأوا يكسروا فيها، فالطيارة تقع وجريس ما يحصلهاش حاجة، بس ايميلي تتصاب والطيار بيموت، وبعدها بننتقل لان هو بيشوف الطيارة بتتكسر قدامه وبيجري عشان يساعد جريس، وجريس بتكون شايلة ايميلي وبتجري ناحية الكنيسة، وليون بيساعدهم بالسنايبر من فوق عمال ينتف الزومبي. في النهاية ليون بيقابل جريس وبيخليها تجري مكان آمن عشان ايميلي مصابة وهو بيحميهم من الزومبي، وبنروح لجريس بعد ما سابت ايميلي في مكان آمن عشان تروح تشغل المولدات عشان تشغل الكهرباء، وفعلا بتروح تشغل مصدر الكهرباء، بس دايما هي اللي بتكون بتطاردها، وفعلا جريس بتنجح انها تشغل الكهرباء والسقف بيبدأ يفتح عشان يدخل نور، بس زاجيرل اصلا وراها، وجريس بتفضل تجري من زاجيرل قبل ما السقف يفتح عشان اصلا زاجيرل بتموت من الضوء، ففعلا زاجيرل بتموت، وبعدها جريس بتروح لإيميلي، بس في مشهد صادم وحزين إيميلي بتكون ماتت وبدأت تتحول، فبعد ما إيميلي اتحولت ليون جه وقتلها، وجريس حست ان الذنب ذنبها عشان هي اللي خرجتها من الاول، وبعدها جريس بترمي السلاح اللي اداهولها ليلين في الاول وبتمشي وتسيبه، فجريس بعد ما طلعت من السلم شافت فيكتور معاه شخصية جديدة اول مرة تظهر في السلسلة، بيقول لها انت المفتاح عشان نبني حاجة جديدة في راكون سيتي، وفعلا بتروح معاه وبنبدأ نشوف لين وهو بيتتبعها، وفعلا بيوصل لين راكون سيتي، واول ما بيوصل بيستقبله عنكبوت كبير، بس لين بيعرف يتخلص منه، وبعدها بيكمل تدور عشان يوصل لجريس، وبيكمل طريقه وبيكتشف ان لازم يفرع بوابة معينة عشان يبدأ يروح لجريس، وفعلا بيبدأ يجمع القطع بتاعة المتفجرات، وأثناء ما هو بيدور بيلاقي جنود ميتة من البي اس اي اي ماتوا على ايد زينو دي الشخصية الغامضة اللي ظهرت مع جريس اللي خدم الطيارة ومشي، وشيري بتصدم ليون ان محدش امن ان في قنبلة تقع على راكون سيتي، فليون بينصدم، وفي النهاية ليون بيقدر يجمع القطع يفرقع البوابة وياخد الموتوسيكل ويروح يتبع مكان جريس، وأثناء ما ليون بيسوق بيظهر له فيكتور عشان يحاول يوقفه، بس ليون بينجح انه يقتل فيكتور، وفي النهاية ليون بيقدر يوصل لمركز الشرطة اللي بدأ فيه كل الأحداث المظلمة، وبيبدأ يفتكر الماضي والأحداث السوداوية اللي حصلت معاه أول ما وصل المركز، وليون بيقدر يوصل للمكان اللي فيه زينو وجريس وبيستمع لأحاديثهم، وزينو كان بيقول لجريس عن الألبس، وإن الألبس ده كان آخر فيروس صنعه سبنسر، وإن جريس هتساعد زينو عشان يحصلوا على الفيروس ده عشان يتحكموا في العالم، وبيصدمها بيعرفها إن في نسخة اتعملت منها وفشلت، وإن هي كمان نسخة، وبعدها بنرجع للماضي لجريس وهي صغيرة وهي كانت في ملجأ بيتعمل عليها أبحاث، بس للأسف النسخة اللي كانت معمولة منها اتحولت لنسخ شريرة، وإن النسخة الشريرة كانت بتقتل في الباحثين، فجريس كانت بتهرب منه، بس في الآخر جريس بتتمسك من باحث معين وبيخدرها، وبنرجع للحاضر وبنشوف لين بيضرب شوية طلقات على زينو، بس زينو بيتفاداهم كأنه ويسكر بالظبط، فجريس بتنصدم من كمية المعلومات دي وبيغمى عليها، فزينو بياخدها عشان يمشي، وقبل ما يمشي بيستدعي مستر اكس عشان يقتل ليون، فليون بيبدأ يهرب من مستر اكس، بس في النهاية بيواجهه وبيعرف يقتله، بعدها ليون بيكمل طريقه معمل امبريلا اللي فيه الألبس وفيه جريس، وبيبدأ يدور عن طريقة عشان يروح لجريس وينقذها من زينو، وأثناء ما هو رايح عشان ينقذها بيقابل عملاء من الامبريلا وبيضطر يواجههم ويخلص عليهم، وقبل ما يوصل لجريس وينقذها بيواجه العميل المخلص لامبريلا وهو هانك اللي كان آخر ناجين راكون سيتي، وبيخش مواجهة مع لين ولين بيكسب بكل صعوبة، وفي النهاية لين بيقدر يوصل لجريس وبيخش قتال مع زينو، بس ما بيقدرش يكسب عشان تي فايروس تمكن منه وهيكون هيقتل لين، بس جريس بتهدد زينو ان لو قتل لين هتقتل نفسها عشان هي الامل الوحيد ليه عشان يفتح الألبس، فزينو بيتراجع عن قرار قتل لين، فلين بيستغل الفرصة وبياخد جريس عشان يهربوا، وفعلا بيهربوا هما الاتنين، بس لكل أسف التي فايروس تمكن من لين فمش قادر يكمل الطريق، وهيسيب جريس تكمل الطريق لوحدها محيش يشوفوا مخرج من المكان، وفعلا جريس بتكمل الطريق لوحدها وبتبدأ تكتشف حاجات أكتر عن أمبريلا وسبنسر والحاجات اللي هما مخبيينها، وطبعا بتقابل الليكر بس بتعرف تتفاداه وتجري منه، في النهاية جريس بتلاقي فيديو وكان اللقاء مسجل بين أليسا أمها وسبنسر، وهنا جريس بتنصدم إن أليسا ما كانتش أمها أصلا، وإن سبنسر هو اللي كان متبناها وبس اداها أليسا عشان تحميها،
فعلا اليسا بتاخد جريس عشان تعتني بيها، وفي الاخر جريس بتعرف ان كلام زينو كان غلط، وان هي فعلا طفلة حقيقية ما كانتش نسخة. وبعدها بنروح لليون اللي كان بيدور على مكان عشان يطلع منه، وهو قدام الباب بيقع عشان التي فيروس تمكن منه. وبعدها نرجع لجريس تاني، وفعلا جريس بتشوف ليون في الكاميرات وبتروح له، وبعدها بيقدروا يفتحوا الباب مع بعض. فلما بيفتحوا الباب بيشوفوا زينو قدامهم، فبتروح جريس عشان تحلل البس، عشان هي اكتشفت ان كلمة الامل هي المفتاح بتاعت البس، عشان سبنسر وامها دايما كانوا بيقولوها. وفعلا جريس بتحلل البس، وزينو بياخد حقنة وبيحقن بيها نفسه، وبس للاسف بيكتشف ان الحقنة دي ما كانتش فيروس اصلا، دي كانت علاج للفيروس. وفي مشهد صادم بيظهر فيكتور تاني وراح يتكلم مع زينو، وبيقول له جملة مهمة جدا، وان زينو كان عبارة عن نسخة. وبعدها بيقتل زينو. جريس بتاخد حقنة تحقن بيها لين، وفعلا بيتعالج من التي فيروس، فبيدور قتال بينه وبين فيكتور، وفي الاخر برضه لين بيكسب. وبعد موت فيكتور بيظهر النمسيس، وبس لين بيقدر يتغلب عليه، والمعمل بيبدأ ينهار. بعد ما لين وجريس فقدوا الامل انهم يعيشوا، بيظهر لهم فرقة الذئاب عشان تنقذهم بقيادة كريس، وفعلا بيتم انقاذهم، وبيكونوا شايلين رسالة من كريس لليون. وبس الرسالة دي طبعا محدش يعرف تفاصيلها. Saved Emily. Chris, I didn't hit any of her vitals. She could still be alive. Maybe we can save her. وهنا بتخلص اللعبة بعد فتحة خبائث أمبريلا، وبعد ما لين أنقذ جريس. في النهاية أنا شايف إن ممكن ريزنت ايفل تترشح لعبة السنة، بس عمرها ما تكسبها، عشان كان في ثغرات كتير في القصة، وكمان اللعبة كانت معمولة لإرضاء الفانز مش أكتر يعني. وأنا خايف إن القصة يتم حلبها أكتر من كده عشان حوار الاستنساخ. ممكن نشوف ويسكر في الأجزاء الجاية، ممكن نشوف النمسيس راجع، ممكن نشوف شخصيات كتير ماتت بترجع. فأنا خايف من قصة الحلب، وما كانش فيها ألغاز قوية، وأكتر من نص اللعبة فاضي مفيهوش أي أحداث. وبس على العموم الواحد استمتع باللعبة، تجربة اللعبة كانت حلوة، الكومبات كان جميل، ضحى حاجات كتير كانت المفروض توضح في الأجزاء اللي فاتت. أتمنى الأجزاء الجاية تبقى أحسن من كده بكتير، والسلام عليكم.